السلام عليكم، ازيكم جميعا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني قد الدنيا. النهارده فيديو جديد. لو اول مره تشوفي القناه اعملي سبسكرايب وفعلي زرار الجرس عشان يوصلك اشعار بكل الفيديوهات الجديده، وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات ودعوه حلوه منكم. ويلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا. طلع لكم يا جماعه في كامل اناقتي وشياكتي عشان اوريكم بقى ايه الكوفي كورنر الجديد. يلا بقى بينا نشوف التفاصيل بتاعته وكل حاجه. انا كنت دايما اقول لكم انا هعمل كوفي كورنر، وممكن كنتوا شفتوا لقطات كده في يعني وانا بصور في الفيديوهات، لانه انا اصلا انا جايباه بقاله كتير. انا جايباه بقاله كتير بس انا ما صورتهولكوش، وكان ناقصه حاجات. هلف بقى الكاميرا دلوقتي وهشرح لكم. كان ناقصه حاجات كنت مستنياه ان هي تكمل واكمل كمان باقي حاجته وكده، وافرش اصلا الشقه علشان ان انا يعني ارصه بقى، او ان احنا نجهزه مع بعض. فيلا بينا. بصوا بقى، انا اخترت الشكل ده انا جبته من على بنترست. كان عاجبني شكل الديزاين بتاع الكوفي كورنر ده، زي ما هو كده بالتابلو اللي فوق ده، بالرفين، بالوحده اللي تحت دي. تمام تمام. اتعاملت مع بيج، بس مش ما تسالونيش على اسمها عشان انا في الاخر اتخانقت معاهم. انا مفيش حد يا جماعه بتعامل معاه لما لازم اتخانق معاه في الاخر، يعني لازم في الاخر لازم يتقفل قفله وحشه مش فاهمه ليه. بصوا انا هقول لكم وانتوا احكموا. تمام. انا بعت له التصميم زي ما انتوا شايفينه كده، هبقى احط لكم كمان الصوره في الفيديو. تمام. انا بعت له التصميم بالشكل ده للبيج، وقلت لهم انا عايزه اعمل الكوفي كورنر ده. هما يعني بيصمموا اي شكل انتوا عايزينه، اي شكل بتختاروه هما بيعملوه. هما نفسهم على البيج عندهم اشكال كتير. ليه؟ المهم بعته. هيتكلف كام؟ هيتكلف قد كده مش عارفه ايه. اتفقنا. تمام. جه بعد ما جابوا لي الكوفي كورنر، جايبين لي الوحده اللي تحت دي. ركزوا بقى، من غير الايه الرفين اللي فوق دول. اوكي. طيب، انا من احترامي وذوقي يعني اللي مش هيتكرر تاني، انا قلت ايه خلاص. يعني انا كده كده اصلا كنت متفقه معاهم ان انا عايزه اعمل كمان جزامه. فقلت خلاص، يعني التعامل مش اخر تعامل، احنا لسه هنتعامل مع بعض تاني، ولسه يعني ايه، مش نهايه الكون يعني. فقلت خلاص مش مشكله. حسبته على السعر كله. يعني المفروض ان هو جايبولي من غير الرفين اللي فوق. انا مرضتش ان انا انقص من المبلغ لحد ما يجيب لي الرفين، لا اديته فلوسه كامله. وبعت بس للبيتش قلت لهم لو سمحت انا الكوفي كورنر جالي من غير الرفين. قالوا لي ماشي يا فندم هنبعته لك. تمام، هنبعت لك الارفف. ان بقى يتبعت الارفف. الكلام ده بقى يا جماعه من امتى؟ انا استلمته قبل المدارس بيوم. قبل المدارس. بصوا بقى المده قد ايه عشان تعرفوا بقى انا ليا حق ولا لا. قبل المدارس بيوم انا كنت مستلمه الكوفي كورنر ده. الرفين بقى من ساعتها كل ما بعت على الرفين هنبعتهم لك يا فندم. يا جماعه تبعتوا لي الارفف امتى بقى؟ انا عندي بقى شغل الشنيور، إن اللي جه بقى علق لي البراويز وشغل بقى الشنيور عامه. ما انا عايزاه بقى عشان اخلص شغل الشنيور مره واحده. اصلا انا بيطلع عيني على ما بلاقي حد يجي يعمل لي شغل شنيور، فاهمني؟ فاللي هو يعني مش تحت ايدي ان انا كل شويه ما عاوز حد بشنيور هيجي لي يعمله لي. فانا بجمع كل حاجه الشنيور عشان يجي مثلا الصنايعي في يوم واحد كل اللي انا عايزه اعمله بالشنيور يعمله لي. عماله اقول لهم بقى الكلام ده يا جماعه عايزه الارفف عشان انا عندي شغل شنيور عايزه اخلص كله مع بعضه. انا مش بعرف اجيب الصنايعيه كل شويه. انا بصوا يا جماعه من امتى؟ من شهر 9. احنا في شهر 12. من شهر 9 شهر 12 كل ما ابعت له. اما يبقى في شغل طالع المقطم هبعتهم لك. لما يجي شغل طالع المقطم هبعتهم لك يا فندم. انا ما رضيتش ان انا يعني اشيل جزء من الفلوس، وقلت احنا في تعامل وفي ثقه ما بيننا ولسه هنتعامل مع بعض تاني. يرد عليا قليل الذوق يقول لي ايه، لا كنت نقصتي من الفلوس. بصوا بقى، اهو ده بقى يعلمكم حاجه، ان انتوا ما تكونوش محترمين. ان الاحترام في الزمن ده يعني لا، ما ينفعش ان انتوا تكونوا محترمين. هو البني ادم يتعامل يعني كده. انت ما جبتليش شغل كامل مش هتاخد فلوسك كامله، لكن ان انت تطلع محترم مع الناس. والله العظيم والله العظيم ان انا كل ما ده بتعلم درس محترم. ان انا ما اكونش محترمه، ان انا ما اكونش مؤدبه، لان لا الادب ولا الاحترام بينفعوا في الزمن ده مع الناس. بيفهموها بقى ان انتوا ناس ساذجه، بيفهموها بقى ان انتوا ناس عبيطه، بيفهموها بقى ان انتوا ناس هبل بقى على نيتكم نديكوا بقى فوق دماغكم. يعني بص الرد عامل ازاي.
في الاخر رحت انا قلت له ماشي انت عندك حق انا غلطانه طبعا. انا بقى مشيت بقى مبدا ايه، ان كان لك عند الكلب حاجه بقى اقول له يا سيدي، ما هو انا دلوقتي الاسبوع تحت درسهم، ما هو انا بقى دافعه فلوسي كامله، ما انا اللي عايزه الرفين، والا هيبقى الكوفي كورنر هو الجزء اللي تحت ده وخلاص على كده. اروح بقى ادور لي على حد تاني بقى يعمل لي ارفف. والمشكله كمان مش في كده، المشكله ان انا حتى لو رحت عملت الارفف بره انا مش يعني لازم اعمل عندهم عشان درجه اللون يدوكي نفس درجه اللون اللي انت عاملاها. يعني لو عملتها بقى في فيديو تانية اكيد الخامات هيكون درجات الالوان يعني هيجيب لك بقى اقرب حاجه للي عندك، مش هتبقى نفس الدرجه بالظبط. المهم يا جماعه يمين شمال يمين شمال، بصوا بقول لكم من شهر 9 انا على الموال ده، كل يومين ثلاثه ابعت، يقول لي يومين وهبعتهم لك، يقول لي مش عارفه بص على كده على كده. اخر ما زهقت قلت له هي المشكله في ايه؟ المشكله في الشحن، ابعتهم لي في اوبر. لو انت مستني يعني ان انت تبعتهم لي عشان خاطر ان انت توفر يعني لما يكون عندك شغل يعني ابعتهم لي في اوبر وانا هحاسب انا اوبر. تمام، اعمل ايه تاني؟ خلاص زهقت. طيب ماشي هبعتهم لك. برضو يا جماعه ان يبعتوا الحاجه ما بيبعتوش، ان يبعتوا الارفف ما بيبعتوش. يا فندم يعني انا اتذليت بما فيه الكفايه، يعني اكتر من ان انا قلت لكم ابعتوا لي الارفف في اوبر وانا هحاسب انا اوبر، رغم ان انا ماليش ان انا ادفع شحن تاني. انا دافعه شحن 350 جنيه اصلا غير ثمن الكوفي كورنر عشان يوصل لي. يعني انا المفروض ان انا ما ادفعش شحن تاني على الارفف ده، انتوا نسيتوهم، المفروض انتوا اللي بتشيلوا تكلفه الشحن، ومع ذلك يعني انا بقول لك ابعت لي الارفف وانا هحاسب اوبر. اعمل ايه تاني؟ ماشي هبعت لك وما بيبعتش يا جماعه، هبعت لك وما بيبعتش لحد بقى خلاص. يعني جبت اخري، رحت داخله بقى متواصله على البيج نفسها. انا كل ده بتعامل مع الشخص اللي نفذ معايا اتفاق الكوفي كورنر. دخلت على الصفحه نفسها، يا جماعه انا في واحد اتنين تلاته وشرحت لهم نفس ما قلت لكم كده، وبعت لهم كل السكرينات بالكلام وكل ده، وانا من شهر 9 وانا برضو يجي اكتر من 10 ايام على ما بعتوا لي الرفين. هم بعتوا الرفين عشان اكون صريحه معاكم، بس برضو الرفين مش هم دول اللي انا كنت عايزاهم. يعني بصوا انا هحط لكم الصوره وانتوا شوفوا. بصوا الرفين اللي في الصوره السمك ده اتخن من كده، السمك ده تخين. تمام. العمق كمان اغوط من كده، العمق ده 12، المفروض العمق على الاقل يكون 20، ده العمق ده كده رفيع. فاللي هو يعني من الاخر يعني بصراحه يعني انا ندمت ان انا اتعاملت معاهم بامانه. فانا اصلا كمان يعني حطيتهم، انا قلت هحطهم مؤقتا لحد ما انا بقى ابقى اشوف، بس عشان انا مش رايقه يعني دلوقتي خالص. قلت بقى ايه بس اكمل الشكل لحد ما انا بقى اشوف بتجي تعمل لي رفين زي ما انا عايزه. السمك بتاعهم اللي هي التخانه دي تكون اعلى من كده، ما يكونش الرف رفيع كده، ويكون يعني ايه اعمق من كده شويه لجوه. بس انا شرحت لكم القصه انه ليه، عشان ما تسالونيش منين، عشان مش هحط لكم بصراحه اللينك ولا هقول لكم انا جايباه منين. تمام. نيجي بقى يلا للكوفي كورنر بتاعنا ونشوف هو بقى عباره عن ايه. هو عباره عن الرفين اللي انتوا شايفينهم فوق دول، والوحده اللي تحت دي. الوحده اللي تحت دي يعني انت بتتحكمي، لو انت بتعملي كوفي كورنر انت بتتحكمي في مقاسها. يعني في مثلا مقاس متر، في مقاس 90. انا بصراحه عملته متر و20، لاني يعني انا عندي حاجات كتير ان انا عايزه احطها، انه انا مقاس متر ده اللي هو هياخد ايه ولا هياخد ايه يعني، ولا هيبقى مساحته ازاي. المهم ان انا لا، قلت خلاص انا هعمله ايه يعني كبير شويه عشان يكفي الحاجه اللي انا عايزه احطها عليه. فانا عملته ده مقاس كده متر و20. بيتكون بقى بصوا يا جماعه من الادراج دي اهي. بصوا ادي 1 2 3 4. الادراج بتاعته حلوه عميقه غويطه لتحت، وبيبقى عباره عن الضرفه الازاز دي، وهي بتكون بالشكل ده، بيبقى فيه رف كده فاصل ما بينهم. بس بقى هقول لكم على حاجه، الليد ده طبعا مش هما اللي عاملينهولي، يعني اكيد الليد ده انا جبت كهربائي عملهولي. يعني انا جبت كهربائي قلت له ان انا عايزه اعمل ليد في الكوفي كورنر من هنا. بصوا من تحت، يعني بصوا لو تاخدوا بالكم اهو تحت هنا اهو، في فوق تحت الرف فيه، وتحت الرف اللي فوق فيه. انا عملت كده في الضرفه يعتبر 2، وعملت على الرفين الليد ده. بصوا عملت هنا وعملت هنا. فده طبعا انا اللي عاملاه مش هما اللي عاملينه. يعني هو في بيتجات تانية محترمة بصراحة بتنفذ لك بقى الكوفي كورنر، لو انت عايزاه بليد بينفذوه لك بالليد بتاعه. بس انا لا، انا اللي جبت كهربائي وعملت الليد بتاعه. تمام. من ضمن يعني
وجع القلب. واحنا بنعمل الكوفي كورنر وكنا بنمسح بقى وبنفرش وكده، قامت الاستاذه فرح كسرالي ضرفه انت كان قلبك حاسس ان هو هيكسر. انا كان قلبي حاسس وانت بتنفذي، يعني انا احس وانت تنفذي، ما افهم يعني انا بحس وانت تنفذي. طب اعمل ايه؟ مش انت بتزقه، راحت زقه كده بركبتها، قامت بصوا كسرالي الازاز اهو. بصوا يعني انا ده يا جماعه اللي انا بكلمكم فيه، انه مش بتبقى على حاجه واحده. يعني انتوا بتقعدوا تقولوا يلا يا ندى فادت لما ساعه الحوض، قلتوا لي ايه خلاص يا ندى هي فادت استنوا اللي في لكم الكاميرا، تعالوا لي بقى. لما ساعه الحوض انا عايزه اقول لكم ان انا شفت تعليقات، يعني بدل ما تهدوني عصبتوني بجد. فادت العين مش عارفه ايه. يا جماعه اللي انا عايزه اوصله لكم ان هي ما بتبقاش في حاجه واحده. يعني انا اللي مضايقني يا ريتها هتيجي هي في حاجه واحده فتمام، لا هو يعني كده انا كده على طول على كده على طول. منين ما اجيب حاجه جديده انا لازم فرحتي فيها تكون مكسوره، لازم ان يحصل في حاجه فيها، لازم ان هي تبوظ، لازم ان دمي يتحرق في التعامل مع الناس، لازم ان بصوا يعني ما تطلعلكيش زي ما انت عايزه. بعد ما تجيبيها يحصل فيها حاجه، انه يعني دايما متصابه. ده اللي انا عايزه اوصله لكم، انه دايما بيحصل حاجه اللي هي تنكد عليكي، اللي هي ما تحسسنيش بفرحه الحاجه اللي انا عملتها، او الحاجه اللي انا اشتريتها، او الحاجه اللي انا جبتها. وصلت لكم الفكره؟ هي دي الفكره اللي انا عايزه اوصلها لكم. لكن شيء طبيعي ان اي حد بيحصل عنده حاجه بتفزي العين، حاجه مش كل حاجه بتحصل كل ما اعمل ده يحصل فيه حاجه، كل ما اجيب ده يتكسر، كل ما اجيب ده يتنايل بنيله، اجيب ده يطلع مش عارفه فيه ايه، اتخانق مع الناس اللي عملت معاهم، اللي هو يعني انا الله يكون في عوني بجد، يعني الله يكون في عوني بامانه. يلا بقى بينا عشان انا رغيت معاكم كتير، يلا بينا. انا مش هخلي حاجه اللي انا قررته، يعني ان انا مش هخلي حاجه تكسر فرحتي النهارده ان شاء الله باذن الله. خلاص انا زي ما بتقولوا كده يا جماعه، بصوا اللي هو ايه، عارفين اللي هو جدته نحست، انا جدتي نحست والله العظيم بجد. يعني هي اتكسرت، انا قلت بقى ايه خليها، عشان انا كده كده يعني محتاجه حد كده يجي يعمل لي يعني ازاز لكذا حاجه. يعني المرايه اللي هي اتكسرت واحنا بننقل، عايزه اعمل برضو ازاز للكومودينو، واحده من الازاز بتاع الكومود بتاع اوضه النوم اتكسرت، فعايزه برضو ان انا اعملها. عايزه اعمل هنا للكوفي كورنر، بصوا ده هو المفروض ده كده خشب على طول، لا انا عايزه ان انا برضو ايه يعني اعمل له ازاز، حته ازاز بنفس مقاس السطح بتاع الكوفي كورنر، بحيث ان هو يعني ايه يعني برضو يحافظ عليه، يبقى سهل في التنظيف لو وقعت عليه حاجه او بتاع، فاهميني؟ حتى الترابيزه برضو دي عايزه برضو ان انا اعمل لها برضو ازاز عليها، برضو يحافظ عليها ايه من الخشب وكده. بس الازاز هيحافظ على الاسطح يعني بتاعت الحاجات. فقلت بقى خلاص انا هسيبها على كده، ومش هضايق نفسي ومش هقهر نفسي، ولحد ما ان شاء الله كده يبقى يجي لي حد ايه ابقى اعملها ويبقى يغيرها لي يعني معاه ايه بالمره. فالحمد لله يعني قدر الله ما شاء فعل يا جماعه. بالكم انا اتعودت والله العظيم بجد اتعودت، فمش هخلي حاجه تكسر فرحتي ولا توقفني وبفرحه الكوفي كورنر، لانه بجد هو يعني عمل اختلاف في المكان حرفيا، يعني خلى المكان، وخصوصا لما اتعمل له الليد. يعني بصوا انا لو طفيت الليد هتحسوا ان هو حاجه عاديه. بصوا شايفين من غير الليد، الليد كان مديله روح كده. هو عامه الليد الاضاءه الورم دي بتدي روح في اي مكان. التابلو ده اللي فوق ده طبعا مش جاي معاه، هو في الصوره اللي انتوا شفتوها هيبقى يعني هو انا خدته زي ما هو كده، فخدت سكرين ليه وبعته للناس اللي عملوا لي التابلوهات بتاعه الريسبشن، وعملوا لي التابلو زي ما انا عايزاه بالظبط بصراحه. فطبعا انا قلت بقى اظبط بس شكله كده مؤقتا لحد ما ابقى اصوره معاكم. حطيت بس الفازه دي هنا، وحطيت الشجر ده هنا عشان كمان ايه يداري المخرج بتاع الكهرباء اللي انا واخده منه الليد. تمام. بس يلا بقى ايه نرصه مع بعض. بصوا بقى انا طلعت الحاجات بقى دي. ده الطقم بتاع الكوفي كورنر طبعا غسلناه، طقم المشروبات يعني. ودي كده مجات وصواني، وفي صواني كمان جوه لسه هنطلعها، ودي الكوبايات اللي هي الجديده. وفي هنا كده شويه، بصوا انا يعني ايه هجيب شويه حاجات كده هحطهم وهشوف بقى يعني ايه. في كمان الصواني دي اهي، الفوز دي، والصواني اللي هي الهاند ميد دي، والخشب، الكلام ده كله. يعني ايه انا
جمعت الحاجة اللي انا عايزة اعمل منها الكوفي كورنر، وفي نفس الوقت يعني هشوف ايه اللي هيتنسق وهو هياخد ايه وهشيل ايه تاني في المطبخ. يعني هنرص بقى دلوقتي بقى مع بعضينا ونشوف هننسقه ازاي. بصوا بقى، سميت الله كده ودخلت بقى ايه، قلت المعه تلميعه حلوه. احنا كده كده يعني اصلا لسه كنا ملمعينه، بس ايه طبعا انتوا طبعا عارفين ده، يعني اللي هو انا مش هرتاح الا انا هرص الحاجه، لا انا لازم المع تاني. وكده كده يا جماعه، يعني البيوت ما بتبطلش ترويق وما بتبطلش تلميع وما بتبطلش تنظيف. ولو انتي مش ايدك باول باول في الحاجه في البيت وفي تنظيفك وفي كده، هتلاقي الحاجات وسخت. طول ما انت ايدك اول باول في الحاجه بتتنضف. يعني احنا نضفنانا لمعته كده تلميعه برضو، واحنا بننضف الشقه وكده وبنفرش. بس طبعا دلوقتي انا هرصه، فلازم برضو ان انا المعه تاني. وحتى في العادي يعني، حتى بعد ما انا ما اجهزه للاستخدام وبتاع وكده، لازم كل يوم ان انا المعه وارتبه واشوف ايه اللي ناقص اكمله، وايه اللي معوج اعدله. يعني فاهمين ازاي؟ طول ما انت ايدك اول باول في حاجتك، هتلاقي حاجتك دايما جديده، حاجتك دايما نظيفه، حاجتك دايما منظمه مرتبه بتبرق، هتفضل كده. لكن انت هتقولي انا عملت مره، هو انا كل شويه هعمل؟ ما انا لسه عاملاه. كلمه ما انا لسه عاملاه دي لو انت اعتمدتي عليها هتقعدي عمرك كله مش هيبان عليكي النظافه. المهم يعني عشان ما اطولش عليكم، نبقى نعمل روتين طويل عريض حلو وكده في قصه التنظيف والتلميع، وازاي ان احنا نحافظ على بيتنا دايما نضيف وبيلمع. يعني ده مش وقت ايه في الفيديو ده. المهم ان انا لمعت كده الكوفي كورنر بتاعنا، وجيت هنا بقى عند الديسبنسر ده بتاع الماء اللي كنتوا دايما بتسألوني عنه. طلعته بقى يا جماعة. بصوا انا زي ما قلت لكم، انا دلوقتي مثلا بفرش بجهز، فمش فاضية ان انا اعمل ريفيو كامل مكمل عن الحاجة، يعني فاهمين ازاي بتفاصيلها. لكن ممكن اديكم يعني لمحة كده، يعني خفيفة كده كاملة سريعة، لحد بقى ايه ما نستقر ونمسك بقى حاجة حاجة نعمل عليها ريفيو كده وننظمها. المهم ان انا فتحت الديسبنسر بتاعنا. انتوا كنتوا دايما بتسألوني عن اسمه، هو اسمه كول ستور، كول ستار، اسمه كول ستار. هو براند صيني مش مصري، ومش تركي ولا حاجة، هو صيني. وانا لما جبته ما كانش منتشر بصراحة. انا دلوقتي بقيت بشوفه كتير على صفحات، بس انا لما جبته ما كانش منتشر. واسمه تاني كول ستار. هو عبارة عن زي ما انتوا شايفين كده ديسبنسر للمية، بينزل مية ساقعة، والناحية التانية بيكون فيها كاتل، غلاية مية. ان يعني زي الكاتل الكهرباء بالظبط، بس هو داخل الديسبنسر نفسه. بس كده. هو بيكون فيه الحافظة اللي انتوا شفتوها دي، هي مش غويطة لجوه، هي تحسوها مسطحة شوية تقريبا كده عشان الموتور او حاجة، فمش غويطة لجوه. هو عبارة عن كده، وهو بيكون تاتش، والشاشة بتاعته ديجيتال. ده كده نظرة يعني مبعدية كده سريعة، لحد ما نبقى نعمل عنه بقى ريفيو كامل يعني. بس كده. المهم بقى ان انا ايه، مسكته برضو كده لمعته بالجلانس بتاع الازاز، ولمعت مكان القارورة بتاعت المية، وحطيت القارورة تحته. هو بيكون فيه خرطوم كده، بيكون شفاف، بيدخل جوه القارورة، وبتبتدي يعني الديسبنسر يسحب منه. المهم ان انا عملت كده وجهزته وشغلته وبقى ايه تمام وزي الفل. جيت بقى هنا دي كده الكوبايات ومجات كده اللي كنا مشتريينها من تحت من العتبة، كنت وريتها لكم في فيديو مشتريات. انا ما كنتش طلعتهم بصراحة ولا استخدمتهم، لان انا كنت شايلاهم للكوفي كورنر. جيت بقى هنا كده جبت طلعتهم كده في صينية واديتهم لفرح تغسلهم على ما انا ما ايه ما اكمل رص. بس كده يا بنوتات يا حلوين. رحت بقى جايبه الحامل بتاع ايكيا ده، كان عندي اصلا بقاله سنين، بقاله كتير قوي. جبته حطيته كده. قلت ان انا يعني ايه استغله، لان هي بصوا الضرفه بتاعه الكوفي كورنر دي هي كبيره، بس هي فيها رف واحد، يعني ما فيهاش كذا ارفف. وانا ما حبيتش ان انا احط فيها ارفف كتير، اصل هو مش مطبخ يعني، فما حبيتش ان انا اخلي شكله ايه يعني يكون مش حلو. حبيت اديله يعني يكون رقيق، هو رف واحد ونحط عليه حاجات بسيطه، مش لازم يعني ان احنا نسحم الدنيا ونخليه اوفر. بصوا عندي صغطه، يا الكلاب هو انا بمنتج، يا انا يجيلي صغطه وانا بمنتج، ما اعرفش فيه ايه، مش فاهمه. اصلا الفيديوهات دي يعني انا مصوراها بقالها شويه، وكل يوم عندي احداث جديده بتحصل في حياتي، فببقى مكسله ان انا منتجها. المهم رحت بقى ايه، جبت كده المجات دي، طبعا كنت وريتها لكم برضو في فيديو مشتريات. رحت بقى جايباها رصاها كلها هنا في الكوفي كورنر ده، وحطيت بقى خليت بقى الحاجات اللي هي يعني بقى اللي ناقصه مج، اللي ناقصه كوبايه، اللي مش عارفه ايه الكلام ده كله، خليته في المطبقيه جوه للاستهلاك يعني ايه بتاع العيال وكده. وده بقى خليته ايه يعني زي النيش كده بقى لما يكون عندك ضيوف، قاعده بقى حلوه، مش عارفه ايه، تطلعي بقى كده الحاجه يعني ايه حلوه جديده.
المهم بقى رحت رصيت هنا، كنت بوريكم من ضمن المجات دي، يعني كنت جايبه لهم مجات عليها كده اليونيكورن وعليها دباديب ومش عارفه ايه، يعني جايبه لهم، جايبه لعيالي يعني مجات زي كده ان هم يعني يشربوا فيها اليوم هم. ورصيت بقى المجات على الرف كده، وهنحط كمان تحت الرف كمان، يعني استغليته ان انا استخدمه فوق وتحت. بصوا اهو، انه ياخد يعني بدل ما احط بس على الرف وخلاص، لا انا كده ايه استغليته، يعني ان انا بقى عندي مساحة فوق وتحت. بصراحة هي فكرة الارفف دي حلوة جدا يعني، وشكلها في نفس الوقت شيك. بس المهم برصيت بقى باقي الكوبايات هناك في الجنب التاني زي ما انتوا شايفين كده، المجات بقى اللي هي القابل دي، اللي هما التوينز الاتنين مثلا بيكونوا مع بعض، والكوبايات التانية وكده. ورتبت كل المجات بالشكل ده. هنبدأ بقى ايه اللي احنا هنظبطه. بصوا يا جماعة، يعني وانا يعني بتكلم كده في حاجة كده استوقفتني، كنت تعليق قريته. يعني التعليق ده يعني انا شفته، يعني شفت كذا حد كاتبه، مش كلهم في فيديو واحد طبعا يعني، بس يعني ايه مادام كذا حد علق عليه فاحب ان انا ارد طبعا، وانتوا عارفين ان انا لو ما ردتش هقعد افرك، مش هيهدالي بال. انه انتي بتغيري نغمة صوتك، انتي بتلحني صوتك. ليه بلحن صوتي؟ ليه يا جماعة؟ انتوا شايفيني ماسكة مايك وبغني مثلا يعني؟ انا شايفه بجد يا جماعه انتوا بتعلقوا على حاجات غريبه. يعني اكيد مثلا ان انا وانا بتكلم، يعني انا هقول لكم على حاجه، انا اصلا نبره صوتي عامه مش ثابته. يعني انا نبره صوتي اساسا متغيره طول الوقت. انا لو زعقت، وانا قلت الكلام ده 100 مره قبل كده في كذا فيديو، يعني انا لو جيت زعقت مثلا صوتي بيتنبح بيروح. فصوتي اصلا ممكن تحس، يعني تحسوا ان انا صوتي مغشلق كده، صوتي كده خشن، ما بيكونش على طبيعته لما بكون مزعقه او بكون نايمه زعلانه او حاجه. برضو حاجة تانية، لما اكون مثلا بصور فيديو انا بتكلم اثناء التصوير، يعني مش زي دلوقتي، يعني دلوقتي بعمل فويس اوفر ان انا بمنتج بحط الصوت على الفيديو. لا، لما اكون زي في اول الفيديو ده، يعني في اول الفيديو ده انا كنت بتكلم اثناء التصوير، فشيء طبيعي ان انا نغمة صوتي بتكون متغيرة، ان هي بتكون عالية، يعني انا بتكلم بصوت عالي، انا اصلا في العادي صوتي عالي. تمام. فبكون صوتي عالي، فطبعا نبرة صوتي بتكون متغيرة، غير مثلا وانا ما بكون بتكلم دلوقتي. يعني انا مثلا لما باجي امنتج فيديو، انا عشان امنتج فيديو بعمل ايه؟ انا بستنى كل اللي في البيت ينام، جوزي ينام، عيالي يناموا، الدنيا تكون فاضية حواليا، علشان اعرف انا افكر انا هتكلم في ايه وهقول ايه والدنيا تكون حواليا يعني تمام، اعرف اتكلم بروقان. فشيء طبيعي اني انا وانا بتكلم والدنيا حواليا هدوء، فاهمين؟ يعني الدنيا هدوء حواليا، مفيش صوت خالص. فلما بكون بتكلم صوتي انا لوحده فبيكون عالي، فانا بضطر ان انا اوطي صوتي، عشان انا بحس ان الصوت بيرن في الشقه لما بكون الدنيا كلها هس هس. يعني زي دلوقتي ما فيش ولا تلفزيون شغال ولا في اطفال ولا في اي دوشه خالص، فشيء طبيعي ان انا بوطي صوتي. فلما بوطي صوتي بيكون ناعم شويه، بيكون يعني مش انا بلحنه. وبعدين يعني ايه، فرضت ان انا بلحن صوتي. ده مضايق حضرتك في ايه يعني يا فندم؟ يعني انا غلطانه ان انا حابه ان انا اسمعك صوت يعني ما يكونش مزعج ليكي؟ بجد يعني بتخرجوني بجد عن شعوري، برغم ان انا عشان اكون برضو يعني ما اكونش قليت اصل ولا نكرة جميل، بامانه انا حابه اشكركم من كل قلبي على الكام فيديو الاخرانيين. كل كلامكم عليه كان يعني كلامكم على الفيديوهات، كانت تعليقاتكم كانت دعم ليا، كانت شكر وتشجيع، وبجد بجد يعني انا ما حسيتش بتعب باللي انا فيه بسبب كلامكم الحلو ليا. بس يعني ساعات كده بلاقي تعليقات على حاجات، يعني مش عارفه، يعني ببقى مش لاقيه لها رد بصراحه. انتي بتغيري نغمه صوتك. طب فرضت يا ستي انا بغير نغمة صوتي، هو ده مضايق؟ انا ضريت حضرتك؟ يعني انت حر ان لم تضر. انا ضريت حضرتك في حاجة لما غيرت نغمة صوتي؟ مش فاهمة يعني بصراحة. يعني بجد يا جماعة في فضا، يعني حقيقي في فضا. عارفين لو اللي بتكتب التعليقات ديت يعني واحدة مشغولة عندها حاجات تعملها في حياتها وما عندهاش وقت والكلام ده كله، عمرك ما هتبقي فاضية انك تدخلي تكتبي كومنت لحد مثلا كده يعني. المهم يعني انا حبيت اوضح انه ليه دايما صوتي بيكون مثلا مختلف هنا او هنا. انا مش برققه هي بتبقى على حسب الاوضاع. يعني انا لما بتكلم اثناء التصوير وانا بصور، فبيبقى مثلا في اطفال رايحه، في ناس في البيت، في تلفزيون شغال، في مش عارفه ايه، فشيء طبيعي ان انا بعلي صوتي عشان ما يجيلكوش الصوت واطي وانا بتكلم، خصوصا ان انا مش بكون حاطه مايك او حاجه، فشيء طبيعي ان انا بعلي صوتي عشان انتوا تسمعوا الصوت يجيلكوا واضح. لكن لما بكون انا بمنتج زي دلوقتي كده ومفيش اي بقى دوشه حواليا ولا اي حاجه، التليفون بيكون قريب من بقي
بقي وانا بتكلم مش عارفه ايه، الدنيا بتكون هدوء، فبكون موطيه صوتي، فهو بيجي لكم اللي هو يعني ناعم شويه، او يعني احمدوا ربنا اللي انتوا يا جماعه سامعين صوتي كده. والله العظيم ما كنتوا شفتوني زمان. انا زمان يعني انا مش عايزه اتكلم عن نفسي، الناس اللي عارفين يدخلوا هم يتكلموا عني. انا زمان يا جماعه اصلا صوتي ده لا كنت بتكلم كده، ولا كنت صوتي كان رقيق خالص. يعني انا دلوقتي بقول على نفسي بيئه، الصوت اللي انت بتقولي عليه انت عامله نغمه لصوتك. والله انت يعني على قد ما تعليق مضايقني، على قد ما هو مفرحني اللي انت بتشكري والله ان انا صوتي فيه نغمه، فدي حاجه حلوه يعني بجد. فربنا يهدينا جميعا، يعني شغل ربنا يهديكم، ربنا يهدينا جميعا. بس يا جماعة المهم بقى زي ما انتوا شفتوا كده، انا رتبت الكافي كورنر وحطيت الحاجات، ودي كده شوية مشروبات على خفيف. انا لسه طبعا انتوا عارفين ان انا يعني ايه، يعني انا لسه فرشة الشقة ومش يعني لسه بقى عايزه ابدا ان انا بقى اشوف بقى البيت ايه اللي ناقصه من خزين، من مشروبات، من مش عارفه ايه. فدي حاجات كده كنت جايباها من السوبر ماركت يعني، وايه المهم يعني جبت كده بقى لزوم بقى الشتاء والكلام ده كله. جبت نعناع وجبت ينسون وجبت مش عارفه ايه. وده اللي في البطرمان ده، عشان في ناس بتقول برطمان يعني مش عارفه ايه، بس انا بقول عليه بطرمان يعني. عشان هلاقي واحده نطلي في التعليقات انا عارفاها هتقول لي اسمه برطمان، انا بقول عليه بطرمان. خلقه ربنا. المهم رحت مفضيه فيه، ده كان سحلب العلب اللي هي الصاج المدوره دي. ده طقم برضو كافي كورنر وكده، بس ايه مش هستخدمه يعني دلوقتي. فكان في فتلات بتاعت شاي وكده، فحطيتهم في بطرمان. المهم بقى وجبت بقى الطقم بتاع العياشة والشاي والسكر والقهوة يعني. وايه، وانا مش عارفه انا كنت بتكلم معاكم والله مش ما خدتش بالي انا حطيت الحاجه فيه ولا لا، بس ده يعني ما دام انا وصلت لمرحله ان انا احط البن في الدرج، يبقى اكيد اكيد انا فضيت فيهم الشاي والسكر والقهوه. المهم انتوا اكيد يعني شفتوا فضيت فيهم الشاي والسكر والقهوه. والعياشه دي نفسها حطيت فيها كده شويه سناكس كده، ايه حاجات كده يعني ايه لزوم الفطار، يعني اللي عايز يقوم الصبح مثلا ياكل قراقيش، ياكل بقسماط، مش عارفه ايه، يعمل كوبايه شاي بتاع، يبقى ايه هي موجوده ايه فيها. بس كده. والدرج ده بقى يا جماعه انا عاملاه برضو السناكس كده، شيبسي، لب، شوكولاتات، مش عارفه ايه. وحطيت كده فيه ايه الحاجات بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. والكافي كورنر نفسه حطيت بقى من تحت صواني والكوبايات، طبعا زي ما انتوا يعني ايه شفتوا، عشان أنا كنت عماله ارغي معاكم فمعرفتش اوريكم دلوقتي. هتشوفوا كده جولة سريعة يعني في بعد ما نخلص. ودي كده معالق جولد كان من طقم برضو كنت وريته لكم في مشتريات، فقلت لا خلاص بقى ما فيش مناسبة اكتر من كده ان انا احط فيها المعالق دي. ما كنتش راضيه اطلعها يعني، قلت اسيبها لمناسبة لضيوف مش عارفة ايه، فقلت احطهم كده. هنا كده بصوا اهو. قولوا لي برضو، انا عايزاكم تقولوا لي رايكم يعني التنسيق بتاع الكافي كورنر حلو ولا لا. هو طبعا يعني هو مفيش حاجه هتفضل ثابته العمر كله، يعني هو اكيد كده كده مع الوقت يعني هزهق، هغير الوان، هغير التنسيق، هغير الديكور كله على بعضه، هحط حاجات بدل حاجات، هشيل حاجات واحط مكانها حاجات تانية. المهم ان انا يعني ايه رصيته بالشكل ده. بس عايزه اقول لكم يعني ان انا بعد كده يعني بعد الفيديو، عشان كان كل اللي يجي ياخد حاجه من العياشه لازم ينزل اللهم صل على النبي البطرمانات بتاعه الشاي والسكر والقهوه. فرحت نزلت ال الاتنين اللي هما اللي فوق دول بتوع الكاندي دول. اصلا كمان كنت نسيت احط فيهم اثناء الفيديو، بعد الفيديو إن حطيت فيهم واحده فيها بلح وواحده فيها زبيب، بس طبعا انا وانا بصور يعني كانوا تايهين عن بالي فنسيتهم. بس بعد ما خلصت الفيديو يعني افتكرتهم فحطيتهم. المهم ان انا نزلتهم يعني، حطيتهم جنب اختهم التحت الكبيره دي اللي فيها اكياس اللاتيه، ورحت حطيت الثلاث بطرمانات اللي هم الاوف وايت دول اللي هو الشاي والسكر والقهوه، حطيتهم فوق مكانهم، مكان البتوعتين بتوع الكنز دول. بس وده كده يا جماعة شكل الكوفي كورنر بعد ما اترص. انا حطيت كده فيه بصوا اهو الحاجات. ادولي بقى كده ان شاء الله اغير بتاعة الازاز اللي اتكسرت ديت. حطيت كده فيه الحاجات اهو، بصوا الكوبايات والمجات وايه، وظبطنا كده الدنيا. برضو مع الوقت برضو اكيد هغير التنسيق، هجيب حاجات هحطها انا، بس عشان يعني ايه لما يعني وانا بصور كده ساعات بكون يعني بتلهي، بكون مركزه في التصوير فبنسى اصلا حاجات. يعني عايزه اقول لكم ان انا زي ما بقول لكم كده ان انا نسيت احط البلح، وحطيت زبيب. احنا بنحب في الزبيب اللي هو في كارفور ده، بيكون يا جماعة فريش كده وبيكون لونه أحمر كده، تحسوا إن هو مش زي اللي بيكون عند العطار ولا كده، لأ بيكون طعمه فريش كده، بيكون طعمه حلو. فدايما بحب أجيبه من هناك، وبنحب إن احنا ناكله كده يعني، مش لازم يعني نحطه على حاجة.
فحطيت كده ايه في واحدة منهم، والتانية حطيت فيها اللي هي الوسط دي حطيت فيها بلح. محمد بيحب الصبح يغير يعني ريقه بيه، يعني ان هي بتكون سنة عن النبي عليه الصلاة والسلام. فبيحب انه يغير ريقه بيه، وعمر كمان. انا عشان مش غاوية سكريات قوي فما يعني ماليش في الموضوع ده. فحطيت لهم يعني كده الحاجات ايه تكون قريبة منهم. بصوا ده هنا كده حطيت الخزين بتاعي ده يا جماعة، التموين بتاعي، البن بتاعي، شايفين قد ايه بحب اعشق البن، بعشق الشاي والقهوة والنسكافيه والكلام ده يعني. وده ايه كان الشكل النهائي بتاعه، وفوق حطيت في الدرج